بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وحبيب رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا من لا يرد سائلا ولا يخيب للعبد وسائلا، يا من أمره بين الكاف والنون، وإذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، نسألك يا إلهنا العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة والنجاة من النار. لا تدع لنا في هذا اليوم المبارك وفي هذا الجمع المبارك ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا نفسته، ولا همّا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا سوءا إلا دفعته، ولا دينا إلا قضيته، ولا معوزا إلا أعنته، ولا طالب الدار إلا أعطيته، ولا طالب الزوج إلا زوجته، ولا طالب علم إلا وفقته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها بتيسير منك مع العافية. اللهم ارحمنا ولا تفضحنا فوق الأرض، اللهم ارحمنا في بطن الأرض، اللهم اغفر لنا يوم العرض، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اجعل في قلوبنا نورا، وفي أسماعنا نورا، وفي أبصارنا نورا، وعن أيماننا نورا، وعن شمائلنا نورا، ومن فوقنا نورا، ومن تحتنا نورا، وأعظم لنا نورا يا نور النور يا رب العالمين. اللهم إن لنا قلوبا تشوفت للنظر إلى وجه حبيبك الأعظم، فأكرمنا يا مولانا بالنظر إلى عيون السيد الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ولا تقطعنا عنه وعلى عن هديه وسيره ونهجه طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم إنا نشهدك بأننا نحب الحبيب الأعظم، فاجعلنا ممن يرد على حوضه ويسقى بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا، وردنا وارض عنا، واهدنا واهد بنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا مولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، إلى أرواح شيخنا ووالدينا وأصحاب الحقوق علينا والمسلمين أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم.